Çık amut! Çok güzel, çok güzel. احنا قاعدين احنا نايمين ولا شو قزل؟ شو قزل؟ انا مش عارفه انا واقفه ولا انقذت استنى ما تسيبني رجلات استنى خدني معاك والنبي انقذت اسعافات اسعافات مش قادر اصدق انقذت احتفالات تورتور انقذت احتفالات ايه ده يا ابني ايه ده احتفالات انت مين بس انت بتستعبط يا اخي انا بكرهك قوي يا عم انا بكرهك قوي انت بتستعبط بس خلاص لا مش لذيذ خالص ده مش لذيذ خالص يا رامز انا ما بحبش خلاص رواي لا مش هروق رامز انت عارف انا بكرهك قد ايه والله العظيم انت عارف انا بحبك قد ايه ما تستهبليش صح ايوه حب حاجه لا بحبك ما تستهبليش وما تصعيش انت عارف اني بحبك بصي اللي حصل كان ايه اللي حصل ان الطور من كتر ما انت تعاطفتي معاه واخده بالك مش ده كيو بتاع الدخول بتاعه ده دخل لوحده ولا كان هيحصل ايه اللي انا كنت هلبسك الطرطقه هيدخل انت بقى مستحيل اقسم بالله ده اول مره اعملها مستحيل اتخبطت جامد جوه فين تيت وهنا انت بتقولي للشيف يا كابتن امال الطيار هتقولي له ايه استنوني في رمضان مع رامز نيفر اند ان شاء الله حبيبه قلبي فور ايفر على MBC